فالاحتجاجية تأتي رد فعل على الوصول إلى الباب المسدود من خلال الحوار الاجتماعي الذي كان يقام مع مالكي مؤسسة أخبار اليوم ومكتبها النقابي التابع لنقابة الصحافة المغربية. الشيء الذي فوجئنا بعده والحوار جاري بإعلان عن توقيف المؤسسة بطريقة لم تحترم لا المفاوضات التي كانت جارية ولا الإطار القانوني، بحيث لم تخبر لا السلطات إذن وجدنا نفسنا أمام حالة خطيرة جدا هي إغلاق خارج القانون. والحركة النقابية المغربية صارعت طويلا من أجل حل هذه القضية ديال الإغلاق خارج القانون وأدت ثمنها غاليا، ونحن نتفهم هذه القضية لأنه يمكن أن تعمم ويمكن أن نجد أنفسنا غدا أمام كل مقاولة صحفية يمكن أن تغلق في أي وقت. يعني يمكن أن الصحفي يقصد العمل ديالو ويلقى الشركة ما بقاتش، وهذا خطير جدا، وهذا دفعنا إلى أن نتخذ هذا الموقف، وسنتخذ خطوات أخرى أقصى من هذا الشيء لأنه لن تمر هذه العملية. الحوار الآن الوضع الموضوع الآن أمام اللجنة الوطنية. نتمنى أن من مالك الجريدة أن يأتوا أمام اللجنة الوطنية بتصور واضح بمشروع سواء الإغلاق أو الاستمرار، ونحن مستعدون في النقابة بمعية الزملاء والزميلات أن نناقش الحالتين، سواء أرادوا الاستمرار فنحن مستعدون، والزملاء عبروا عنا خلال الوقفة مستعدون الاستمرار. إذا أرادوا الإغلاق فهذا المجال ينظمه القانون، يجب أن يتلقى الجميع حقوقه ولتغلق المؤسسة إذا كان قرار صعب. ولكن زيادة في حسن النية، وقد أعلنا من خلال الوقفة أن الزملاء والزميلات يمدون أيديهم من أجل استمرار المؤسسة إلا كان الله غالب. اختارينا أننا نديروا هذه الوقفة احتجاجية للتعبير على الوضع المأساوي للعائلة، مجموعة من العائلات بمؤسسة ديال أخبار اليوم. وضع يحز في النفس ويحيل على ما آلت إليه الصحافة الوطنية بالمغرب. يعني أن الصحفي في حين أنه كان تيوجد راسه تيهيئ موضوعات اللي تكون في المستوى اللي تكون في يعني تحيل على صحافة حرة صادقة، كيلقى راسو مضارب مع لقمة العيش، كيلقى راسو ضارب مع مول الكرام، ضارب مع مول مع اصحاب الحجوزات، يعني كاينه مشاكل كثيره. اختارينا اننا نديروا هذه الوقفه احتجاجيه باش نسمعوا الصوت ديالنا لجميع المسؤولين، من المسؤول الصغير حتى المسؤول الكبير بهذه البلاد، على الالتفات الوضعيه المحزنه والمأساويه للصحفيين والعاملين بإحدى أكبر المؤسسات الإعلامية في تاريخ الإعلام بالمغرب. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات، لايك للفيديو ليصلكم جديد قناة 13 بالعربية.